انت تحلي live تسمعي وحده تعاير فيك وحده تكلاشي فيك. شكون حاسبين؟ هو حاسبين نحاشاكم انا نطزو الدراهم الشيرات. صاي بديتي روحي قاودي، خلوها تهضر حتى تعيا. شتي من تكوني تبكي وكنتي مع الشيرات ربي يحفظكم ويسلمك. اختك وين تقعد، عندك ولا عند فاطمة؟ تقعد عندي فاطمة، جاية سويله جاية عندي، بصح تروح عند فاطمة. الكل المودم رانا دايرين الشيرات، ما تضحكوش. المودم راه معلقه كان فوق الكراسة، الكراسة ولاو يطيحوا. مراد قال لي خليتي ماكينة بلا ما نرحلو. الدار راهي خربي، الدار راهي كيما الخورده. يا شوفي قلت لفاطمة غير الصباح كنت نهضر، قلت لها كون جيت كيما الناس خلي داري زعما داري مسخه، زعما كون جيت كيما الناس دار كيما هادي ونخليها مسخه، لا بغا مانيش واقفة فيها، كون راه العفن فيها مع اللي جاية على الطريق، الغبرة الحبوبه، راني واقفة معاها كيما قال لك جهدي، راني واقفة معاها حقي ومكتوبي، مانيش مخيط لها كاع لي تاع باش تزيد تتوسخ، خاطر انا كي تتوسخ انا نمرض، نبغى غدوه نرحل ونقعد فيها نمرض صحيا، نمرض morale يطيح، نولي مشي غاية، نحس داري مسخه، نحس داري مسخه، مانيش عارفه. اليوم الصباح فاطمة تقول لي خلينا حتى نروحوا. اسمع، قلت لها فاطمة ماكش برانيه، مادام راكم هنا خلونا كاع نتعاونوا. تشوفي في الدار كي راهي، هيا في الحق مع سليمة دارت فطور، نقينا، ما خليت جهة الصبابيط، مسحت كاع جهة الصبابيط، قلعت كاع les manteaux كاع حكيتهم وكاع، لا غالب. وزيد عندك ولادك وتضلي ترجعوا، واه والله العظيم تشيك ماكنا باش هذيك الشرطة يا تراسك هذه. قلت لها انايا عند الناس هذه الدار كره هي مخروبه، انا راني واقفة معاها حدي، راني واقفة فوق حدي فوقها، حيه ما خليهاش. بغوت همتو تاكلي يا جزائرية، راه يشري لك ماشي هكا ما شاء الله عليه. شيرات انا فاني كيما قال لك كيما قلتي صباحي جدد، ما عيني جدد، نروح نخنزهم انايا. مادام مشيت حاجة جديدة انا بغي نوقف على صوالحي اختي. راجلي ما قاش الدراهم باطل، دراهم ما قاسهمش، ما راش يصدق فيهم. نبغي نوقف على صوالحي، نبغي نوقف على ماعيني، نبغي نوقف على داري، نبغي نوقف على فوتياتي، نبغي نوقف على صوالحي. انا قلت لكم نهار ما نسيقش نحس داري راهي مخنزه، نعيف روحي. pourtant الاتراك صبابيط الطابيات كلشي بقي، كل يوم الطابيات يترفدوا، كل يوم نفضي. الجاره الفوقانيه مخلوعه فيا، قولي تعطيني la marque تاع الزيت. نوضو هاي سجاب orada. جاره الفوقانيه مخلوعه فيا، قالت لي عندك الدراري وسخوا لك بزاف. قلت لها ماشي وسخوا لي، انا نقنط، انا في ذاتي نقنط، نكره من الدار، نص روحي غير نقي كاع ما نحبش ما نعياش. والله اليوم بانت لي على les manteaux، هما les vestes les manteaux كاع لميتهم، درت لهم اليوم شاك، حكيتهم كاع غسلتهم، هما ما خليتش تاع مراد تاعي، راني غير بشوية نغسل ونعاود، نغسل ونعاود. كانوا حاشاك كانوا في البلاكار، بصح قلت بالك ريحه الصبابيط ولا راكي كيفي ما نسيق نهار نهبل نعيف روحي. واه عندك الحق حفظي مليح، واه نستحفظ على صوالحي وقشي. déjà قلت لماما خصني خياطة في البلاد هنايا، ما لقيتش اللي غلف المطارح، كاش وحده خياطة تسلي في ال privé، نصور لها كراسة كيفاه وتخدم لي دوك اللي تخدم لي اللي يتفرشوا ونخلص. مشي اشهار ما ندير، ما نهضر عليك، واللي تبغي اشهار تاني ما نكذبوش. بغيتيني نهضر عليك بلي خياطة وتخيطي وندير لك اشهار، خيطي لي من عندك ودير اشهار. بغيتي تخلصي اختي خلصي وما نهضرش عليك تاني. كاش وحده تبعت لي صاي البنات، ماشي حاجة كبيرة، غير داك كرسي خاطر ما كانش هادو صوالحهم هنا ما ينتباعوش. زدت لي قوي شعر، والله ماني عاقلة مولاتها درت لها اشهار، مانيش عاقلة. زدت لي قوي الشعر في الصيف، رسلته لي وحده درت لها اشهار. ولا شهادة الحق انت قيه بزاف. يسلمك حبيبتي. عبد الله الزيت اللي قوي الشعر ما رانيش عاقلة عليه، مولاته درت لها اشهار كي كنت في البلاد وجبتها معايا هنايا للدار، ومن درت منه ساعة يقوي الشعر، كنت حاقراته. راهم يتباعوا يهبلوا البنات. ما كانش هذا الموديل، اسمعوا البنات، ما كانش هذا الموديل تاع كراسايه، ما كانش هذا، هادو ما كانش، انا حوست عليهم ما لقيتهمش. ما كانش هذا الموديل تاع هكا طابوري، هادو كراسة شوفوه كيفاه دايرين. شوف البنات ما كانش هذا الموديل، هذا الموديل ما كانش، فهموا. هذا الموديلات ما كانش. خصني هنا طرف باش نخيط لاستيك ومنا باش نخيط. والله ما نعرف خياطة في البلاد، نبغي تاع البلاد اختي. وانا بغيت طلبه حبيبتي، قوليها وعاوديها معليش اختي. فهمتوا الشيرات؟ راني نقول انا بروحي كي هدرت قلت تبغي اللي تبغي اشهار ندير لها اشهار، واللي تبغي الدراهم الدراهم. اسمع كاين في Ali، حنا ما عندناش AliExpress ساره، حنا ما عندناش AliExpress. اوتو حنا ما عندناش AliExpress ساره. فهمتوا؟ موديل تاعي هذا موديل لازم تخيطيه يجي هبال. شاني نقول لكم شتو؟ ما كاينش هذا الموديل، لازم له تخياط. هذا الموديل يتخيط. ولاد الزيت امي معايا، شكون هي ولاد الزيت؟ لازم القيس. شابه تحب الطبيعة يسلمك. هاي هاي هادي انعش، هادي قلت تلفزيون. هادي وريني الطابلة تاعك، وريتها. ما يتوسخوش لكش. انا نخدمهم بصح لازم القيس. ام يوسف نقيس لك نبعث لك. اول مرة نشوف الطابله تاعك، روعي يسلمك. بدايتك يسلمك حبيبتي. روح روح عليا، هبلتوني. كلبه حماره، خلوها البنات، خلوهم يعايروا. شابه الطابله يسلمك. راحت فاطمة. واه شي هذاك كاطو مازال والله مازال. شري من Temu، ما لقيتهمش هذا الموديل كاع، ما لقيتهاش هذا الموديل. هذا الموديل لازم له يتخيط، هذا الموديل لازم له يتخيط، لازم قياس. واه normal نقيس. مع شوفوا البنات انا غير نصوره، ولا جا كبير معليش نطيق نتكه، دير لي غير تكاليه. فهمتوا؟ نصور لها الموديل وتشري لي غير تكه، لا بغات دير له ليه تكه ولا لاستيك معليش يتسقم. المهم انا ما شفتهاش السومه صح، دوك نوريها لك. فاطمة مش تبان ما يشدي live. انا نشوف يسلمك. واه في Temu ما كانش البنات، ما كانش، ما لقيناش. لقيت غير دوك تاع الكراسة اللي يدخلوا هاك جايين مكمشين، لقيت تاع الهدوم، لقيت هادوك هكا كل كي هكا طروفه طروفه، ماشي هادوك. فهمتوا؟ لقيت غير هادوك هكا وهكا كم خايد ينعقدوا بلاستيكات، وانا هادوك شنديرلهم؟ اللي قالهمش هادوك. تمام هادي قلت ابي تلفزيون باك نيلو يا باك. هادي اشك. هانتو ما لقيتش، قالهم يتخيطوا هادو البنات. شحال شي والله ماني عاقلة شحال شي. يا شاب وما كانش، ما فيهمش ما لقيتهمش، انا ما لقيتهمش. راكم تكذبوا فيا البنات، زعما انني نكذب ولا شاه؟ وهادو يتخيطوا غير لهنا، غير في البلاد، غير في البلاد تاعنا اللي يعرفوا الخياطة، هنا ما يعرفوش. هنا وين نصيب خياطة، وين نعرف خياطة؟ مادام اختي راهي جاية كنت نخيط في البلاد. قلت ساعة كنت نهضر مع ماما، قالت لي هكا غادي يتوسخوا لك، قلت لها ندبر خياطة في البلاد وخيطهم. محسوبة هلا كان لفتها العز على في روحها. تشوفي والله زعما يقولوا لك هاك تكذبي. هذا ما كانش موديل هذا تاع الكراسة، ما كاينش خياطة. انا غير البارح رحت وشفت وما سقيتهش. تحية الغربة تاع خوا كبديري اختي، هذه هي الغربة. شكون احسن مشوية؟ شي باغي ديري حشا بندي سباغيتي للدراري، انا عندي البرانيه. يا شار باغي ندير سباغيتي وانا عندي برانيه. تبيعوا spécial عندنا واجدين هاد الموديل تاع الكراسة البنات. فهموا ماكوش فاهمين، ما نتوما ماكوش فاهمين. كابي اش طخ. هذيك اوضه، هذه autour اوضه، c'est autour. تمام. ملاح تتسكاي عليهم. كيف نتسكى عليهم؟ ايه واه، دوك نوريكم كيفاه جايين. نصور لكم الموديل تاع الكراسي نتاعنا، نرسلهم لك. صوري لي ورسلي لي، دوك نوريكم انا كراسايه البنات. شوفوا طابلتي انا كيفاه جايين كراسايه. جاية انا مدفوخه، قلبوا لي راسي تاع فوتايات والكراسه. ها ما نشوفوا، شوفوا كراسيه كيف، شوفوا صح هادو بالك، شوفوا هذا كيفاه داير.